السلام عليكم البنات والميمات والاخوان كاملين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي بقيتو مزيانين؟ فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. المهم الفيديو من بعد واحد المرض جاتني واحد 3 ايام البنات، كنت مريضه فيها الحمد لله. نفسيتي كنت زيانه بزاف بزاف، الحمد لله على كل حال. الله يشافي كل مريض يا ربي، والله يبعد علينا ولاد الحرام يا ربي. الحبيب البنات والميمات الله يسهل عليكم، دعيو معايا يا ربي يبعد عليا شر الخلق يا رب. البنات انا باغا غير راحة البال وما باغا حتى واحد في الدنيا، والله العظيم باغا غير راحة البال، نعس مرتاحة صافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي باغا انا في الدنيا والله العظيم البنات، الحمد لله على كل حال. المهم النهار الفيديو هذا، المهم حتى بريت شوية وعاد قلت ضروري خصني ندير الفيديو، درتو البارح باش انني نقدر نحط هكا فيديو. راكم عارفين غبرت واخا درت ال live البارح، ولكن كاينين بزاف ديال الاخوات والاخوان اللي ما كيدخلوش هكا اللايفات ديالي، المتتبعين ديالي الاوفياء راه ما كيدخلوش اللايفات. الله يسهل عليكم جميعا يا ربي ويعطيكم ما كتمناو في خاطركم ويسهل على الجميع يا ربي يا ربي. المهم ضروري البنات، راه ضروري في الصباح، انا راه ضروري كتصبح عندي الدار مرونة باش ما نكذبش عليكم نقول لكم انها كتصبح زوينة ولا هذا. كان عيا ما نجمع، كنقول زعما باش هذا تصبح زعما تصبح مجموعة شوية، ولكن راكم عارفين بيت وحده وفيها النعاس وفيها الكلاس وفيها كل شيء، يعني راه كتصبح مراونة. هنا راه مازال ما فطرت البنات، صافي قلت نجمع بعدا البيت هو الاول عاد نمشي نفطر. سمحوا لي البنات عاد رجعت. المهم كانوا البنات، المهم هنا قلت لكم كنجمع كنقيل زعما نجمع في العشية وكلشي باش الناس تصبح الدار شوية مجموعة، ولكن لا اله الا الله راكم عارفين البنات بيت وحده فيها النعاس وفيها كلشي، يعني ضروري روينه ضروري البنات عيا ما ديرها ضروري روينه. المهم انا راه قلت لكم راه ديت البنات وجبت معايا الباكيط صراحة والحليب، تشيت الحلوة تشيت القهوة بالحليب. بعدا كي دوزتو راس العام كاين اللي احتفل كاين اللي ما احتفلش، انا صراحة ما احتفلناش، نعست ما عرفاش انا كاع داك راس العام داز عليا كحل. المهم الحمد لله على كل حال، ربي كيفرج. شوفي ربي واقف معايا، هي الواحد ما يخطط ياديني، راه ربي واقف معايا حيت عارفني نيتي زوينة وعارفي ربي معايا وعارفني انا شنو كنسوى، الحمد لله والله العظيم والله. ايوا الحمد لله. حدي عطاتني عكوسي غير هذيك شنو سميتها، يمكن نشراو ملفاي وعطاتني ملفاي، هادشي اللي كان. زعما ما احتفلنا ما حتى حاجة، اصلا ما كنحتفلوش زعما ما عمرنا احتفلنا ولا شي حاجة. ولا خوله اللي بغات دار قال كيكة، قالت لي بغات كيكة، مشات ورونات لي الكوزينة، مشات دارت واحد الكيكه راه مازال دابا يمكن في الفريغو دابا نرميها. راه حيدت ال prise للثلاجه قلت غنمسحها باش منين نتقدى الخضرة وداك الشيء نلقاها نقية، وداك الفريغو عندي موسخ، ايوا حيدت لها ال prise. المهم دابا نديرها تيبس ولا نديرها لهذا الجاوج ياكلوها فوق السطح، نقول لها ديها فوق السطح للجاوج. ايوا هادشي اللي كاين. هي قالك بغات كيكة، بغات هادي بغات هادي، ناضت قالك دير كيكة لراسها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غير المهم خليتها على خاطرها وصافي، رونات الكوزينة وشي كيكة ماكلاتها وشي هادشي اللي كاين البنات والميمات. الله يسهل عليكم جميعا ويعطيكم ما كتمناو في خاطركم ويسهل عليكم، ويا ربي تدخل علينا هاد 2025 بالصحة والسلامة وشي رزيق وكل ما كنتمناو في خاطرنا يا ربي يا ربي، وراحة البال والبعيد علينا ولاد الحرام يا ربي، ويسهل عليكم. والله يرحم لي الوالدين اختي هناء، الله يرحم ليها الوالدين، دعوهم لاختي هناء بالرحمة لوالديها، وخالتي اللي في فرنسا الله يخلي لك صحيحتك خالتي ويشافيك ويعافيك يا ربي الحبيب، الله يشافيك يا ربي ويشافي جميع المسلمين. والبنات اللي عندي هنايا الله يسهل عليكم جميعا، لا الاخوان كاملين لا الميمات لا الله يسهل عليكم جميعا يا ربي، الله يعطيكم ما كتمناو في خاطركم يا ربي الحبيب. صافي المهم هنا البنات راني كنشطب شطبت وعاد ندوز التشفيفه، ولكن ما غنشاركش معاكم هكا. ايوا صافي خلاص داك الشبكة راه كتعمرها البنات، راه ما عمر داك الشبكة يا اختي خوات. دابا الحمد لله دابا شفتوها هكا مزيان وتشوفوها في الايامات الاخرين راه كدردك والله الا عاد خويتها البارح، داكشي علاش بانت لكم شوية مرخفه. ايوا الحمد لله على كل حال البنات. راكم عارفين شنو كاين، ضروري الحويجات ديال الدراري الصغار ضروري كيكثاروا، ضروري الروينه ضروري هذا. المهم كنتمنى ان التصوير يجيكم زوين صراحة. اما انا كما قلت لكم راه l'afficheur، دعيو معايا غير داك التليفون هذا يصبر ليا بعدا حتى يسهل الله وناخذ تليفون اخر ان شاء الله يا ربي. كما سمعتوا داك النهار. التليفون ديال التصوير خص على الاقل من 40 الفوق. والحمد لله على كل حال، الله يسهل على الجميع يا ربي. وربي اللي كيرزق ماشي العبد، والله العظيم. شوفي ربي الا بغى يصيفط لك شي حاجة راه ربي كيسخر لك العباد ديالو، راه ماشي الناس اللي كيعطيو، راه ربي اللي كيعطي الحمد لله. ايوا الحمد لله البنات. المهم انا حاشاكم كنجمع الزبولات، والله مازال ما شريت الباله ديال الزبل. كتقول لي خوله ويلا راه ماما رخيصة، وماشي ما نشريهاش البنات، كنسى صافي حتى التالي ديال الشهر صافي كنتزير صافي هذا نترخف صافي صافي ما كنبقاش نسول لا في هادي لا في هادي. صافي هنا البنات دزت باش نفطر اختي. دابا ان شاء الله غير نحك الماينات اختي حليمة وغنوريك الكوزينة كي جات هكا زوينة، جات بحيلة كبيرة فهمتي، فيها اتساع. داك هذيك مزيره. دابا ان شاء الله منين نقدها مزيان اختي، مازال ما حكيتش الماعن، مازال ما شريت الماعن، وقلت لك دوزت واحد المرضى خايبة. الحمد لله على كل حال اختي. والله ما المهم ان شاء الله منين نقدها مزيان انا معاكم نوريها لكم ان شاء الله يا ربي. منين نحك الماعنات صافي هنا درت شنو سميتو، درت هذا القهوة، تشهيت القهوة اختي. داك النهار جبتها من صفرو زوينة والله، واحد الريحة فيها غزاله. هنا البنات راني كنقلب على البريكه حتى عييت، البريكه ما كنلقاهاش بناتي انا، كيطيروها اختي الحبيبة، ما عرفت فين داوها والله. الا مشيت حتى للجاره عاد جبت البريكه منها. ايوا هادشي اللي كان، ما قديتش نمشي للحانوت حيت خرجت جوج مرات للحانوت، حيت عيطوا ليا المالي المدرسة ديال خوله ديال نيرمين، قالوا لي اجي. المهم ديت لها حويجاتها وصافي. المهم واحد الخطا بسيط جدا، راكم فهمتوني البنات ملي ما نقولوا. ايوا صافي هادشي اللي كاين صافي. المهم هذا ما كان. المهم هنا راه مشيت كنقلب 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 والو اختي الحبيبة، راه كيطيروها ما عرفت فين داو. دابا هنا راه مشيت يمكن عند الجاره. ايوا هادشي اللي كاين البنات. والميمه عين بعدا نحيد هادشي اللي ملي مشيت عنده. صافي هنا البنات راني جبتها. المهم هادشي اللي كاين، شكرا ليا بزاف بزاف. والله الا مشيت جوج مرات خرجت وما قديتش نعاود نخرج، عاود نجيب البريكه والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين. مع هنايا حنا حدانا ماشي كاين الحانوت، بعيد لينا غير شوية ماشي بزاف. المهم انا البنات كنت غسلت الماعنات ودرتهم فوق الطبلة مع العرام ديال الماعنه. البنات راكم عارفين الواحد ملي كيدوز مرضى. كان جات عندي حتى فاطمة الزهراء، المهم وقفوا معايا الصراحة فاطمة الزهراء وحوريه، الله يخلي لهم صحيحتهم يا ربي. راهم عائلتي ماشي برانيين والله العظيم، وقفوا معايا في هاد المرضى هادي، راه ما كنصوروش. الله يجازيها بالخير، جات ولقات الدار مراونة، ولكن حتى هي مسكينه خلات وليداتها بالجوع وهذا ما دارت لهمش الغدا. قالت لي كان هذا نجمع لك الدار ونجمع لك الدنيا الحمد لله. والله الله يخليهم ليا يا ربي ونعمدهم ان شاء الله خير يا ربي الحبيب، والله يسهل على الجميع يا ربي الحبيب، والله يخطيهم عليا يا ربي يا ربي. المهم انا كنحط الفطور البنات، غنحط الفطور غنفطر انايا، ومنين يجيو البنات راه غيفطروا هما بوحدهم ولا. المهم غنفطر فيا الجوع اختي، وكان خاصني ضروري نشرب الدواء ديالي. والله البنات الا وليت كنخروط في داك الدواء ديال الاكتئاب، كنخروط فيه مرة نشربو مرة ننساه مرة هادي. الحمد لله على كل حال، الله يشافي الجميع يا ربي الحبيب، ويشافي جميع المسلمين يا ربي، والله يبعد علينا ولاد الحرام يا ربي الحبيب. هذا النهار ديال الجمعة يا ربي تبعد علينا ولاد الحرام يا ربي الحبيب. حنا ما قادين على صداع وما قادينش على مشاكل، حنا اصلا غارقين مشاكل وغارقين هموم وبزاف ديال الحوايج. والحمد لله على كل حال، حنا بغينا اللي يفرحنا ماشي بغينا اللي يقهرنا. الحمد لله يا ربي الحبيب. وصافي هادشي اللي كاين. المهم انا كنوجد الفطور ديالي هنا، كنتسنى القهوة طيب حرام ما بغات طيب. ايوا هادشي اللي كاين. المهم انا درت واحد الساندويتش هكا بالزبده وال confiture كوفيت. ايوا صافي هنا البنات كنتسنى القهوة طيب اختي، طيب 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 ما بغات طيب. صافي انا كنتسنى غير بشوية البنات، وراكم عارفين جالسة وكنخمم كنفكر. المهم الحمد لله على كل حال، ربي كيفرجها من عنده والله. الحمد لله على كل حال البنات، وراكم عائلتي واقفين معايا والله العظيم. والله الله يسهل عليكم جميعا يا ربي. والله الا كنحسبكم عائلتي والله، بحالكم بحال حورية بحال فاطمة الزهراء، غير هما حورية وفاطمة الزهراء واقفين معايا، هذا نتوما في الخفاء والله. الله يجازيكم بالخير يا ربي ويسهل عليكم. اللي كيتواصل معايا في الواتساب الله يجازيه بالخير والله يسهل عليكم جميعا يا ربي. المهم انا كنتسنى القهوة ديالي طيب، حرام ما بغات طيب البنات. مع البوطه قريبه تسالى. ايوا المهم دابا خصني نعمر البوطه، تاليت البوطه ديال هادي والبوطه ديال الفران، ولكن يمكن غناخذها البنات غير بوطه وحده من الفران، ما كنطيبش الخبز بزاف بزاف. نهار نبغي نطيب شي حاجة ونحيد البوطه ونديها للفران ونطيب ونرجعها وصافي، ونعمر ديك البوطه حتى هي الصغيرة. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات والميمات. المهم هنا اختكم راه كتسنى والو، اختي ما بغات. ايوا صافي عاد ندوز ان شاء الله. وخرجت صراحة تسخرت، تسالي لي الصابون، مشيت جبت الصابون ديال الماعن وصافي هادشي اللي كاين. ان شاء الله نبقى نجيب حاجة بحاجة، ما غنتقداش هاد المرة التقضيه ديال الشهر الصراحة البنات. قولوا لي علاش دابا ملي كنتقدى التقضيه ديال الشهر صافي كندي دوك الفلوس كيتسالاو لي الفلوس كاملين، واخا انا جبت كلشي ولكن ما كيكونش تحت منك شي حاجة، فهمتوا؟ صافي داكشي علاش الحاجة اللي خاصني نجيبها اللي ما خاصنيش ما نجيبهاش. وفاطمة الزهراء مسكينه قالت لي دابا نجيب لك الخضرة من الهيه رخيصة، قالت لي انت ما كتعرفيش تقضاي، وقلت لها صافي، قلت لها صافي غير جيبي لي الخضرة وقيدي لي داكشي اللي جبتي ليا، قيديه ليا. قلت لها الا بغيتي غتخلصي جيبي لي داكشي، ما تخلصيش ما تجيبيليش الله يرحم باك، حيت هي ظروفها خايبين، ولكن هي قال كيتعاملوا معها الخضاره وكتعرف كتكون عندهم الخضرة رخيصة. وانا الصراحة من داك النوع اللي ما كيعرفش يتقدر، قلتها لكم البنات اللي عارفيني قدام راه عارفيني انا ماشي من النوع اللي كنتقدى، ما عمرني تقضيت وما عمرني عرفت هذا، ما كنعرف انا غير نطيب وناكل. ولكن الحمد لله حتى دابا اللي قالت لي فاطمة الزهراء كيربيوني، قالت لي انت راكي انت عندك غير 16 عام، انت بالك بعقلك غير 16 عام، والله العظيم كاين بزاف ديال الحوايج اللي ما كنعرفش انايا، ونيه بزاف كنثيق اي واحد اي وحده تهضر معايا نتيقه، راه ما خصنيش هكاك والله العظيم، ما خصنيش هكا، خصني نوعى شوية ونخدم عقلي. دابا انا ما كنخدمش عقلي بزاف والله العظيم، كيعياو حورية وفاطمة الزهراء يربيوني، قال لي انت عندك 16 ما غنربيوك، قال لي الا ما ربيناكش ماشي هذا، قالت لي ستي ما غتقدايش هاد المرة، انا اللي غنجيب لك كلشي تقضيه صافي. قلت لها جيبي لي اختي، قالت لها جيب لي مطيشه وتجيب لي هادي، المهم داكشي قلت لها داكشي اللي خاصني كاع جيبيه ليا، ولكن جمعي لي الحساب ونخلصك صافي. هادشي اللي كاين، حيت راكم عارفين انا ما كنعرفش نتقضى بزاف، ما كنعرفش، ولكن الحمد لله شوفوا غنتعلم اختي، غنتعلم وغندير الاقتصاد وهذا وكل شيء غادي زوين. المهم غير راحة البال، غير راحة البال البنات، غير تعيشي مرتاحة وتنعسي مرتاحة وما يكونش عندك مشاكل اختي. كاع حتى ماكله ما ناكلوهاش والله العظيم ياكلوا لي انا غير بناتي فقط، ما ناكلش انايا، ما عنديش، ما فياش الجوع انا اصلا قوة المشاكل والهموم الجوع ما بقاش كيجيني والله العظيم. الحمد لله على كل حال البنات. المهم انا كنجمع الجرده كانت مراونة ولكن نقية سيقوها لي البنات صافي. جمعت غير داك الكاغيط، راكم عارفين في العشية كيقيلوا لعبوا تما وراكم عارفين شنو كاين. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات والميمات والاخوان كاملين. وبعدا شنو درت انا بعدا؟ قولوا لي مبروك. اوي مشيت بعدا اول حاجة انا درت في 2024 قبل ما تدخل 2025 مشيت للحمام، حيدت انا بعدا الوسخ ديال 2024، ما بغيتوش اختي يبقى ليا 2025 والله العظيم. مشيت اختي للحمام كسلت راسي والله واحد التحميمه زوينة، مشيت غير بوحدي انايا، مشيت صراحة كانت نيرمي مشات مع جداتهم والبنات راه كيمشيو كيدوشوا في الدوش عندهم، مشيت اختي بوحدي واخا البنات تا هما خصهم شي حكه الصراحة، ولكن مع كنت مريضه عيانه باغا انا نرتاح صافي. مشيت اختي للحمام دوشت الحمد لله على كل حال. وهاد الحويجات البنات والله الا صيفطتهم للبنات داوهم للعكوسي رماتهم لي في الماكينة، باش ما نكذبش عليكم نتوما كنقول لكم اللي كاين، حيت ما قديتش نصبن. ودعيو معايا البنات الله يا ربي يسر لي ناخذ ماكينة، يا ربي دعيو معايا اختي ناخذ ماكينة الصابون. والله البنات الا وليت كنعكز على الحوايج وما كيبغوش اصلا ينشفوا ليا، راكم عارفين كنصبن وكيبقاو يخطروا تما، يقطروا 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 وحتى كيغمالوا كتكون فيهم الريحة، ما كيعجبونيش عاود نلبسهم، كي غندير عاود نصبنهم وديك الريحة. المهم غير خليها الله وصافي، راكم عارفين شنو كاين. كتبغي تبدلي، انا من النوع اللي كيبغي يبدل، ما كنلبسها نقدر نلبسها في نهار ونحيدها، فهمتوا؟ يعني تصبين كل نهار خلاص بلا ما نعاود لكم على البنات. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم هنا البنات راني مشيت للحانوت، جبت هذا، جبت الصابون. وجبت عمرت البوطه الصغيرة، قلت خفت تسالى ليا البوطه الكبيرة ونبقى بلاش، صافي عمرت البوطه الصغيرة. وشنو جبت عاود؟ الصابون هذا وجافيل. هادشي اللي جبتها البنات باش نسيق به. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم سيقت هاد الكوزينة، قلت لكم راه جات الكوزينة مفروجيه هكا والله العظيم، غير مازال ما قديتهاش مزيان، غير نحك المعينات البنات وها نتوما معايا نحك المعينات ونوريكم النتيجة النهائية ان شاء الله يا ربي. المهم راكم عارفين شنو كاين. المهم نتوما عائلتي ما كنخبي عليكم حتى حاجة والله العظيم. صافي هنا البنات راني كنسيق، سيقتها الصراحة، سيقت حاشاكم الطواليط. ايوا هادشي اللي كاين البنات، راكم عارفين الروتين اليومي ديال العيالات، ما كاين غير الشقة اللي كديري هاد النهار تعاودي له غدا. الحمد لله على كل حال، الله يفاجئها على الجميع يا ربي يا ربي. صافي ما سيقت الصراحة لا الجرده، ما سيقت حتى البيت، راه ما دوزتلهاش الشفافه، دوزت لها غير ديك الشطابه صافي. راكم عارفين صحتي راه مازال على قد الحال، الحمد لله على كل حال، الله يفرجها على الجميع يا ربي. صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا كنكرط البنات. المهم فاتني هاد البنطوفه الصراحة، خلاتها حورية ديك البنت اللي كتجلس معايا خلاتها. ايوا نفعتني، خصني حتى انا خصني ناخذ شي وحده. وراه كانت خدات ليا حورية صابو، واختي واحد هنا واحد ما عرفت فين طار، والله العظيم ما عرفت فين طيروه البنات، ما عرفتش اختي فين طيروه ليا. وزوين حتى ديال حورية سخون، خدات ليا واحد وخدات غير ما شاركتوش معاكم غيسمحوا ليا. خدات واحد لفاطمة الزهراء، خدات ليا واحد الله يخلف عليها يا ربي، وشكرا ليا بزاف بزاف بزاف. خدات لي مسكينه واحد الطبيصلات صغيورين، راهي ما كنوريش البنات كنسى، ماشي كتجي في قصة التصوير ما كنسى. المهم هنا البنات راه غيسمحوا لي مازال ما حكيت الماعن، ان شاء الله دابا نحكهم البنات. المهم انا داك اللحيمه اللي كنت جبت في نصفرو صافي قلت غندير بها القناريه، جبتها الصراحة خصيصا القناريه، راكم عارفين القناريه الصراحة كتجي زوينة بالحيمات هكا. المهم غير شوية خديت يمكن 30 درهم باش ما نكذبش عليكم. بصيله، درت الثومه، درت شوية العطريه هكا، سكنجبيل، الخرقوم، الابزار، تحميره، غير شوية تحميره صافي نخليهم يتشحروا مزيان مزيان مزيان، وندير الربطه ديال القزبور والمعدنوس وصافي هادشي اللي كاين. المهم منين سميتو يتشحروا غنرمي هكا، غنرمي الخرشف ديالي. الخرشف الصراحة جبته منقي من صفرو. ايوا هادشي اللي كاين، ما بغيتش نجيبو عاد طويل هكا وسميتو. المهم صافي هادشي اللي كاين البنات والميمات، الله يسهل عليكم جميعا. صافي هادشي اللي كندير وكنحكي عليه مطيشه البنات. بغيتو ديروا الطريف ديال الحامض مصير الا عندكم صافي. وهي صراحة القناريه كتبغي شوية الزيت، كتبغي الزيت البلدية بزاف صراحة، كتبغي الزيت، هي كتبغي تجي، حيت هي اصلا كم عارفين ما كتطلقش ليدام، هي شوية ناشفة يعني كتبغي ليدام بزاف. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات وصافي طيبتها والحمد لله الصراحة جات زوينة. صافي هادشي اللي كاين، صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم هنايا البنات راه طابت، هنا درت شوية العكوستي راكم عارفين حتى هي البنات راه كطيب البنات بزاف ما كنصورش، راه حتى هي منين كطيب شي حاجة راه ضروري كتعطيني وحتى انا كنعطيها. الحمد لله على كل حال. هي اختي ما دارت لي حتى حاجة، والله يشافيها يا ربي والله يخلي لها صحيحتها يا ربي، راه كنحسبها بحال الوالدة ديالي والله العظيم، وربي شاهد عليا. وصافي هادشي اللي كاين. المهم ندوزو نتغداو.